السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا في تمام الصحة والعافية يا رب. قبل ما نبداو هاد la vidéo قولوا تبارك الله ما شاء الله. جبت لكم واحد الشقة يا البنات واعرة واعرة ما شاء الله، يعني زوينة وماشي في سكن اقتصادي. غادي ان شاء الله نشارك معكم كل ما يخص هاد الشقة هذه. صراحة زوينة بزاف ومصلوحه، والفيديو داوي على راسو. حاولت انني نتقل لكم فيديو شوية باش تشوفوا ما شاء الله. فيها القبص، فيها الصباغه، يعني الكوزينة مأتة، مولاها باغي يبيعها بالفراش ديالها. قال لينا غنهز غير حويجاتي ديال البوس وحكا مينطات ديالو فقط، يعني هادشي كامل اللي كتشوفوا فيه باغي يتباع فيها، واللي ما بغاهاش يعني بفراشها غادي ان شاء الله يشريها خاوية بلا فراش. المهم مولاها بغى يبيعها بفراشها. جاتو قرعه ديال الحج وبغى يدي معاه الوالدة ديالو، داكشي علاش بغى يبيع المنزل ديالو باش يدي معاه الوالدة ديالو وياخذ شي منزل اخر، يعني الثمن قل من هذا. المهم كما كتشوفوا الدار فيها جوج ديال الصالونات، الصالون الاول مغربي كبير، وكاين هذا الصالون هذا اللي دايرين فيه الفوتيات كما كتشوفوا ما شاء الله، يعني مصلوحه مجهزة هي هذيك. انا نوريكم حتى الكوزينة باغا تتباع حتى هي، يعني بثلاجتها بماكينه الصابون ديالها بمواعنها بكل شيء ليها. مولاها كيأكد انه غيهز غير حويجاتو ديال البوس والمينطات ودوك الكوفرليات ديال المدام ديالو. شوفوا تبارك الله ما شاء الله الكوزينة مجهزة بالالومنيوم، صالحه على ذوقه. اي واحد بغى يبيع الشقة ديالو بعد ما صلحها وفرشها الا وعنده ظروف، هادشي اللي كاين. كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله كوزينه castrée. اللون اللي كيعجبني انا بعدا اللي باغا ندير في كوزينتي وهو ال gris والكحل. شوفوا تبارك الله راه فيها الفران castré كبير وفيها الفران صغير، فيها الماكينة الصابون، فيها الثلاجة، وكما كتشوفوا فيها الشراجم. هانتوما الشراجم مشمشين، وحاط فيها واحد salle à manger كما كتشوفوا. الى يعني الكوزينة راه تبارك الله متيسعه ما شاء الله، صراحة عجباتني، ما خلاتش ليا العقل هاد الكوزينة هادي. ولا حلا الدويره كاملة كاينه في السلام واحد، في العمران السلام واحد، قريبه الكوميساريه وقريبه حتى مدرسه privé، يعني قريبه المدارس العادية ومدارس privé. صراحة عجباتني بزاف هاد الدويره هادي. بالنسبة لل métrage ديالها صراحة ما عنديش عليها معلومات. ال métrage ديالها يمكن 84 متر على ما اظن، حيت الشقة كبيرة بزاف، ما وصلنيش المعلومات ديالها شحال فيها من متر، ولكن غنخلي لكم الرقم ديال السيد اللي شاد الدويره هذه غيقول لكم métrage. غير هما ضروري الاخوات اللي بغى يسول على شي appartement partager ليه الرابط في الواتساب باش يعرف، حيت حاطه appartement ديال 30 مليون، حاطه ال appartement ديال يعني 40 مليون، حاطه كل appartement وشنو كدير الثمن. مهما كتقولوا ليه appartement يعني هو ما كيعرفش اين appartement انتم اللي بغيتو، حيت حطيت بزاف ومازال ان شاء الله تفاعلوا مع الفيديو، ان شاء الله نحط لكم دائما الجديد. هنا كما كتشوفوا قدام الصالون الثاني راه كاين واحد التلفازه راني déjà وريتها لكم. هنا البيت الاول كما كتشوفوا داير فيه بيت نعاس وفيه بالكو كبير كما كتشوفوا، ومصلوحه الدار، فيها بلاكارات كلهم. هاد البلاكارات كلهم غيبقاو هنايا. كاين هنايا القبص كما كتشوفوا فيها كبايلات زوينين، حتى هو فيه التلفازه. هاد البيت هذا فيه التلفازه حتى هي، هاد التلفازه غتبقى فيه ان شاء الله مصبوغه يعني مزيان على الذوق ديال السيد اولا السيدة مالين هاد الدار هادي. الصراحة الدار واعرة بزاف ما شاء الله، فيها بلاكار ديال الماريو حتى هو غادي يبقى فيها ان شاء الله. وهانتوما البنات راه داوي على راسها الشمس، راه تبارك الله باركه في la cour هنايا البالكون، فيها واقيلا جوج ديال الباركوات اللي فيها، وجوج ديال الشراجم عاديين، وفيها جوج ديال الحمامات وجوج ديال البيوتا وجوج ديال الصالونات كما كتشوفوا فروجيين. يعني راه الفيديو داوي الصراحة على راسو. الدار ما شاء الله اللهم بارك واعرة بزاف. هانتوما البلاكار حتى هو كما كتشوفوا باقي جديد وداكشي زوين ما شاء الله، اخر ما كاين. حتى هو هاد البلاكار غادي يبقى فيها، نبدل ليه البيبان. وحتى من الارض هانتوما راه داير ليه هذا اللي كيكون في الارض، الله ما عرفتش شنو سميتو، ماشي الجليج، زوين هذا الصراحة. وكاين هنايا الحمام الاول en face مع بيت النعاس ديال الاب والام. كما كتشوفوا فيه بلاكار ديال الالومنيوم. انا نشعل لكم الضوء باش تشوفوا، ماشي انا اللي كنصور الاخوات، مول الدار هو اللي مصور هذا الفيديو مصيفطو لينا. انا الا كنت غنصور ان شاء الله نحاول انني نصور لكم داكشي بالتفصيل. واللي بغى يبيع شي بارطمه اولا عنده شي حاجة هنا في كازا يعني قريبه لينا يتواصل معنا على نفس النمرة اللي غنحطها لكم، ونصوروا لكم البارطمه ديالكم ونلوحها لكم في اليوتيوب. علاش لا، نتعاملوا مع بعضياتنا. هنا الدوش حتى هو مجلج ما شاء الله، فيه دوش وفيه طواليط اعزكم الله، وفيه بلاكار يعني صغير ديال الالومنيوم. ها نتوما راه الجليج حتى الفوق وفيه الرياحه كما كتشوفوا. بلاكار يعني غادي تحتاجوا ديروا فيه ميعنات ديال الحمام ولا ديروا فيه فيضات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله الطواليط اعزكم الله نقية، الدار كلها نقية، كاين لابابو كاين المراية، يعني تبارك الله ما شاء الله الدار زوينة بزاف ما شاء الله. المراية حتى هي غتبقى ان شاء الله كما كتشوفوا داكشي زوين والديكور زوين، والانسان راه مصايب دارو يعني على الذوق ديالو، كل واحد والظروف ديالو، علاش بغى يبيع الدويره ديالو. الله يسهل على كل واحد فينا يا سيدي يا ربي، واللي ناوي شي حاجة في خاطرو الله يكمل عليه بالخير، واللي ما عندوش الله يزيدو يا سيدي يا ربي والله يكمل عليه. هنا كاين البيت الثاني، البيت الثاني هو بيت تبارك الله كبير ما شاء الله، دايرين فيه جوج ديال الناموسيات، عنده جوج ديال الوليدات. يعني اللي بغى يدير هذا بيت النعاس ديالو الشخصي ولا اخر يفرشو، واللي عنده الوليدات يعني يدير هكا كما داير هذا السيد. حتى هو فيه البالكو كما كتشوفوا، البالكو فيه كبير، راه كاين اللي كيدخل البالكوات في الدار وكاين اللي كيخليهم هكايا. الدار كما كتشوفوا مشمشه، والاهم حاجة انها الدار هذه راه كاينه في ال deuxième. بزاف ديال الناس كيسولوا على ال premier وال deuxième، كيبغيو الديور بزاف. المهم هذه راه كاينه في ال deuxième فين كاينه، ونعاود ناكدها راه ماشي سكن اقتصادي، راه سكن يعني ساكنين فيه غير الناس الاطباء المحامون، كاين اللي كيدير projet في هاد الديور هادو بحال هكايا. هنا كاين الحمام الثاني اللي كاين en face مع البيت ديال الوليدات، كاين حمام ثاني كما كتشوفوا. البيت كبير راه فيه جوج ناموسيات، واحدة ديال البنيته وحده ديال الوليد، يعني ودايرين ناموسيات كبارين. هذا الدوش اولا الطواليط ديال الدراري كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، حتى هي هانتوما فيها لافابو وفيها يعني الحمام، وكل هادشي كامل اللي كتشوفوه في الدوش راه غادي يبقى فيها. يعني كما قلت لكم من غير المسائل ديال يعني مالين الدار الشخصية وصافي. اما الديكور داكشي ديال الديكورات وداكشي ديال الماريو التلفازه كلشي غيتباع فيها، يعني من بعد ما غادي نتفاوضوا مع السيد صافي الاخوات. وبالنسبة للنمره غنحطها لكم يعني في العنوان ديال الفيديو، غنحط لكم النمرة باش تواصلوا مع السيد اللي شاد هاد الدار هادي، هو ان شاء الله اللي غادي يقول لكم يعني الثمن. غير هو كما قلت لكم كنقولها دائما نعاودها، بارطاجيو مع الفيديو باش يعرف اين دار صافي. هذه هي الخرجه ديال البيت الثاني كما كتشوفوا صافي. هذه هي الدار تبارك الله ما شاء الله فروجيه كما قلت لكم، غتبقى بزرابيها بكل شيء ليها. كنتمنى الى عجبكم الفيديو تفرجوا، ديروا لي like، وكنقول لكم السلام عليكم في امان الله، وخلوا لي كومونتيرات ديالكم.